كيفكن؟ معكم حميدة. عندكن ولد صغير ما بيسمع كلمة الماما والبابا؟ طيب شو اسمه؟ مو عيب عليه ما بيسمع كلمة الماما والبابا؟ حميدو لما ما سمع الكلمة اجت القطة وخرمشته. وانتوا يا شطورين اسمعوا الكلمة عشان ما بتجي القطة وبتخرمشكم. صرتوا عم تسمع الكلمة؟ ايه الحمد لله. اي شي بعوزكن احنا جاهزين. نحن شرطة الأطفال. مرحبا كيفكن؟ أنا الشرطة عزوز. قال سمعنا عندكن ولد صغير ما عم يسمع كلمة الماما والبابا، عم يرمي شور الموز على الأرض. لما عزوز رمى شور الموز بالأرض اتدعثر وتكسر تكسير. وانتو يا شطورين خليكم هيك شاطرين وشان ما تزحلطوا، بشعور الموز وتوعوا. يلا يا حلوين رح نجيب لكم هدايا ونجي عندكم. احنا شرطة الأطفال. مرحبا كيفكن؟ معكن عصومة من شرطة الأطفال. قال سمعنا عنه عندكن ولد عم يعصب كتير وعم يضايقكن. تعال اسمع يا وليد، تعال شوف شو عم يعمل الولاد الصغير. ايوه لازم اسمع الكلمة ويصير حباب، لانه اذا ما اسمع الكلمة بدنا نحط له بقة مدود. اكيد بدنا نحط له بقة مدود وناخده على الحبس كمان، وبدنا نخلي اهله يعاقبوه كتير. اسمع يا وليد شو بدي اقول لك. ايه حاضر سيدي. شوفي جيب الكلبشات وتعال لهون، خلينا نروح نجيب الولد الصغير. مرحبا كيفكن؟ أنا شرطي إياد. عندكم ولد صغير ما عم يسمع كلمة الماما والبابا؟ جد شو بدنا نعمل بهذا الولد الصغير؟ والله إياد برأيي أنا بحط الولد الصغير بالحبس. بس هيك ما بيصير يا جد، بكرة أهله يزعلوا منا. طيب ماشي، إذا سمع الكلمة ما رح ناخده. سمعتوا شو قال جد؟ خليه يسمع الكلمة حسن له. هينا جايين لعدكن نشوفه. إذا سمع الكلمة رح نجيب له ألعاب، وإذا ما سمع الكلمة نحطه بالحبس. مرحبا كيفكن؟ أنا الشرطية جنى. سمعت إنه عندكم بنوتة ما عم تسمع كلمة الماما والبابا، راح تجننن. طيب شو اسمها هاي البنوتة؟ صارت عاقلة وبطلت تعذب الماما والبابا. بدنا نجيب لها ألعاب وبدنا نغني لها غنية حلوة كتير. يلا يا حلوين اسمعوا كلمة الماما والبابا، صيروا شطورين. احنا شرطة الأطفال. هذا أسد ملك الغابي، وهذا نمر يا أحبابي. يا سلام. مرحبا كيفكن؟ أنا جوان أختي ليليان. سمعنا إنه عندكن ولد ما عم يسمع كلمة الماما والبابا. ما يسمع كلمة الماما والبابا بدنا نزعل منه كتير.
صار شطور بدنا نجيب له ألعاب. يا حلوين اسمعوا كلمة النهار بابا، شيلوا شطورين. أنا وليليان إذا ما سمعتوا الكلمة بدنا نيجي ناخدكم على الحبس، أما إذا سمعتوا الكلمة بدنا نجيب لكم ألعاب وهدايا. صرتوا شطورين؟ تمام إحنا جايين. باي يا حلوين، نحن شرطة الأطفال. مرحبا كيفكن؟ أنا كتكوتي. في عندكم طفل صغير ما عم يسمع الكلمة؟ طيب ليش ما بيسمع الكلمة؟ إذا بيسمع الكلمة بدنا نجيب له كتكوت صغير ونجيب له كتير هدايا وألعاب. وأما إذا ما سمع الكلمة ما بدنا نجيب له شي، بده يزعل منه الكتكوت كتير. يلا اسمعوا الكلمة، شطورين. باي حلوين، احنا جايين. وي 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 احنا شرطة الأطفال. السيسان شو حلوين. الأطفال شو حلوين. مين ما عم يسمع الكلمة؟ عم يسمع الكلمة وشاطرين شاطرين، يعني عمري صاير حبابين. لكن رح نجي أنا والصيصان نجيب لكم الهدايا معنا. شو اسمه هدول الشطورين؟ أيوة رح نوزع لهم الهدايا كلهم وجايين على الطريق، استنونا. احنا شرطة الأطفال. وي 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 نساعد دايما كل حاجة. مرحبا، شو أخباركم؟ معاكم خالد مقداد من شرطة أطفال طيور الجنة. سمعت إنه عندكم ولد صغير ما يسمع الكلام ويشاقب بعد. طيب هو ليش ما يسمع الكلام؟ قولوا له. وعصوم ووليد لما ما سمعوا الكلام خذيناهم للحبس، وانتو كمان إذا ما سمعتوا الكلام بنجي وبناخدكم للحبس. زين، اسمعوا الكلام، خليكم شاطرين.
علشان ناخدكم على طيور الجنة تغنون وتسوون أشياء زاكية. طيب احنا الحين جايين، راح نشوف إذا صرتوا شاطرين تسمعوا الكلام أو لا. نحن على الطريق. سلام.